الزغطة ايه اللي بيسبب الزغطة؟ السبب الرئيسي ان بيحصل جاستريك ديستنشن، انتفاخ في المعدة بتبقى ممتلئة وده بيضغط على الحجاب الحاجز. كمان بعض المشروبات زي مشروبات الطاقة والمشروبات اللي فيها صودا، كمان المضغ السريع والطعام الزائد وتحفيز العصب الحار او الفيجاس نيرف وبعض العوامل النفسية. في الحقيقة الزغطة بتروح لوحدها خلال دقائق. كمان لو طولت ممكن استخدم فوار فروت مع الموتيليوم او البريمبرير اقراص اللي هو الميتوكلوبراميد. ممكن كمان تتنفس في كيس مقفول بحيث ان انت تاخد الكربون دايوكسيد مرة تانية. كمان ممكن تاخد نفس عميق وتطلع النفس ده ببطء.